السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عام 1436 طلب مني أن أعد قصيدة لاحتفال قبيلتي، قبيلة بني ودعان، بعيد الفطر المبارك. فاستلهمت بعض ذكريات الطفولة لأكتب تلك القصيدة، وستجدون تفاصيل تلك الذكريات في ثنايا القصيدة. لكن قبل أن أدخل في القصيدة، أحب أن أنبهكم على بعض المصطلحات التي سترد، لأنها محلية وهي من يعني استلهمت ذكريات طفولتي، العيد في طفولتي في قرية العرقة في جبل سلام. المصطلحات هي كالتالي: أولا، ستجدون الساهر، والساهر هو مكان في العرقة قريتي كنا نصلي فيه العيد، واسمه بالتحديد ساهر عنقن، وسنتناقش إن أردتم في ذلك لاحقا ما معنى هذا المصطلح، لكنه اسمه مكان. ثم سيرد مصطلح حزبته، والحزبة هي الكشخة أو الهندام. ثم سيرد مصطلح قريب قليلا: شحات، وهي عبارة عن شيء من الألعاب النارية، شيء خاص من الألعاب النارية أو المفرقعات، تحدث صوتا عندما يشعل في طرفها النار، وبالتحديد هي تغلف بغلاف أحمر وعليها رسمة حمامة، البعض يسميها أبو حمامة أو هكذا. فإلى القصيدة. أيضا سترد قرية الخل، هي قرية أيضا من قرانا لكنها في تهامة، وهي المكان الذي ألقيت فيه القصيدة مستلهما ذكرى قريتي السابقة. فإلى القصيدة. للأغنيات نسائم وبشائر، إن ذعذعت شوقا تجلى الشاعر، فإذا به في رحلة من دهشة، وخياله متن عليه يسافر، حتى استقر بروضة الماضي شجا، والذكريات هوى حنين غامر. لاحت له الأعياد بهجة قرية، لاحت له الأعياد بهجة قرية، فتسابقت عند اللقاء مشاعر. العيد، ما للعيد؟ قلت الساهر، طفل بحزبته هناك يفاخر، شحاته روح احتفال، والبساطة رونق ما بددته مظاهر، والحاضرون جميعهم أعمامه، وحي احترام والتواصل آسر، يتقاسمون العيد كوثر ألفة، وعلى النقاء ظواهر وسرائر، أم بها الأعياد تزهر روعة، أم بها الأعياد تزهر روعة، تخفي عناء كي تسر خواطر، وأب يزف السعد فيض يقينه، وبنور حكمته استدل الحائر، ومواكب الأطفال في لهف تعايد باحتفاء، لا يمل الزائر كل المنازل، كل المنازل واحة للضيف، أن شاء في فرح إليه تبادر، والعطر كل لهم رواء تميز، ليضيء فكر بالتفرد عاطر، فاستلهموا هذا الجمال ترابطا، يتلألأ الآتي ويزهو الحاضر، فلأنتم العيد البهي بعزمكم، سيطل فجر من طموح زاهر، فالعاشق الأحيا قداسة شهره، وصل سماوي وقلب عامر، تكبيره بشرى غرام عاشه، إن المحب إذا أتم لشاكر، فاستبسلوا بالذود عن إشراقكم، بتواضع فيه السمو وصابروا، ألقوا رؤى حب لتسعى حية آمالنا العظمى، ويلقى الساحر، شقوا بها بحر الخلاف وجاوزوا، إن التفرق مستبد جائر، ضموا القلوب إلى جناح تسامح بيضاء تخرج ولتشد أواصر، الكره عجل السامري خواره، عجز بني قومي تروا حاذروا، علم وإخلاص جاء
جناح عتبة لسماء مجد، إن تسامى الطائر علم وإخلاص، جناح عتبة لسماء مجد، إن تسامى الطائر طفل يترجم ما حواه الساهر، ما عاد محتزبا هناك يفاخر، لكنه في الخل يتلو ورده، فتسابقت عند اللقاء مشاعر. شكرا لكم، وارجعوا للتوضيحات في أول الفيديو، وكل عام وأنتم أجمل.